عليكم، مرحبا بكم في مطبخ منال. اليوم غادي نقدم لكم كيكه بالفلون تاع الفريز و كريم باتيسيه. اذا غادي نحتاجوا نص كاس ديال الحليب وكاس ديال السنيده ونص كاس ديال الزيت وواحد البيضه وواحد فاني وواحد خماره. وللتزيين غادي نحتاجوا كريم باتيسيه وواحد الفلون تاع الفريز وجوج بيموات صابلي. انا درت صابلي، نتوما غتشوفوا على حساب اللي بغيتو ديروا. اذا دابا غادي ندير خلط البيضه بوحدها، غادي ندير معاها قبصه ديال الملح ونخلط نطربها بوحدها عاد ندير ليها نزيد لها كاس ديال السنيده. اذا بعد ما خلطت البيضه بوحدها غادي ندير دابا كاس ديال السنيده ونعاود نخلطها عاوتاني بوحدها مع هاد الكاس ديال السنيده. عاد غادي نزيد عليهم الكاس ديال نص كاس ديال الحليب، غادي نخلي نص كاس ديال الزيت هو الاخر. اذا دابا غادي ندير كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب عفوا، غادي نخلطو حتى هو معاهم حتى يتمزج لينا الخليط. وغادي ندير عليه نص كاس ديال السنيده عفوا الزيت ودابا غادي نزيدو الفاني. اذا باش عبرنا الزيت والسنيده والحليب كنعبروهم بكاس ديال العنبه، كاس واحد. نتوما اللي بغيتو تعبروا بكاس واحد اخر غير كلهم غادي تعبروهم بكاس واحد باش يجيونا المقادير. دابا غادي نديرو الدقيق مع الخمار، الدقيق على حساب الخليط، غادي يكون خليط ما تجيش ثقيله وما تجيش خفيفه بزاف. واحد الحاجه بالنسبه للكاس ديال السنيده، انا كتعجبني الحلاوه، كنبغي شويه داكشي علاش درت كاس ديال السنيده. نتوما ديروا غير نص كاس ديال السنيده كافي، كيجي كافي. الا مع بعض الخطرات كيجي الفلون مسوس ولا شي حاجه كتغطي عليه. اذا ها هو الخليط ديالنا متمازج كيجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نديرو في المول وغادي ندخلوه للفرن يطيب. ها هي الكيكه بعد ما طابت. دابا غادي ندوزو لمرحله التزيين. اذا غادي نحتاجو كما قلت لكم في الاول واحد صابلي وكريم شونتيي وواحد الفلون تاع الفريز وواحد نص سيطرو ديال الليمون هو اللي غادي نطيب فيه الفلون وواحد نص سيطرو ديال الحليب اللي غادي نطيب فيه الكريم باتيسيه. اذا غادي نديرو في الاول بعدا نطيب الكريم باتيسيه معايا هي اللي غادي نديرها في الطبقه الاولى، عاد غادي ندوزو للطبقه الثانيه. اذا بعد ما درت 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسيه مع 4 المعالق ديال السنيده، ودابا ما غادي نزيد نص سيطرو ديال الحليب ونبقى نخلط فيهم حتى يغلى تقال. اذا الكريم باتيسي طابت ودرتها على الكيكه. دابا غادي ندخلها الثلاجه تبرد وغادي نخدموا على الفلون نغليوه في الليمون. دابا غادي ندير فوق منها البسكوي، غادي نستفوا عليها هكا على كلها. من بعد ما استفت فوق منه البيمو درت فوق منه الفريز، الفلون تاع الفريز. دابا غادي ندخل الثلاجه باش تجمد ونخرجها باش نزينها. اذا هذا هو الشكل الاخير ديال الكيكه كما كتشوفوا. انا بغيت نحلها باش نوريكم كيفاش دايره من الوسط، ولكن باقي ما برداتش مزيان، خاصني حتى ندخلها للثلاجه تبرد مزيان عاد نفتحها. اذا غادي نخلي لكم الصوره ديالها من بعد. كنتمنى لكم تجربوا، راه كتجي رائعه. والى عجبكم لا فيديو ديروا جيم وما تنساوش ديروا ابوني باش يبقى دائما يوصلكم الجديد.